استراتيجية الحكومة لمحاربة العنف ضد النساء للنواب المحترمين والنائبة المحترمة السيدة نزهة السقلي، زهور الشقافي، مصطفى مشيش العالمي، عبد الله عباسي، نجيب الوزاني، محمد ثانويات، العربي الزعيم، وعبدي أيت راهو من فريق التحالف الاشتراكي. تفضل أحد النواب بطرح السؤال. السيدة الرئيسة المحترمة، السادة والسيدات النواب المحترمين، السيدة الوزيرة المحترمة، السيد الوزير، السؤال ديالي كيتعلق بالظاهرة ديال العنف ضد النساء في بلادنا. هي ظاهرة خطيرة ومتعددة الأشكال. النساء كيعانيوا من التحرش الجنسي في الشوارع، في أماكن العمل، في المدرسة، في الجامعة، ولكن كذلك تعانيوا من اعتداءات ومن مختلف أنواع العنف، سواء في جميع الفضاءات خارج البيت ولكن كذلك داخل الأسرة مع الأسف. وهنا ما عندناش إحصائيات رسمية اللي كتعطينا شنو هو الحجم الحقيقي ديال هذه الظاهرة، باستثناء بعض الإحصائيات اللي كتجينا من الجمعيات النسائية اللي كياخذوا على عاتقهم هذه القضية ديال العنف ضد النساء. وبعض الأرقام كتعطينا المصدر ديالها هو كتاب الدولة المكلفة بالرعاية الاجتماعية والأسرة في الوقت ديال حكومة تناوب واحد، كانت عطاتنا الرقم ديال 29,000 ديال النساء اللي هما ضحايا الاعتداء، ومنهم 11,098 ديال الحالات داخل الأسرة. هذا العنف السيدة الوزيرة كيتنافى مع الكرامة ديال النساء ومع حقوق الإنسان ديال النساء، وكتمس بالصحة ديالهم وكتعرقل الإمكانية ديالهم أنهم يساهموا حقيقة في التنمية. بالأخص كأنه كاين عدة متدخلين في هذا الظاهرة، رجال الأمن، رجال العدل، الناس اللي كيقوموا بتطبيق العدل، وكذلك الطاقم الطبي بصفة عامة. السؤال ديالي السيدة الوزيرة كيتعلق باستراتيجية المتبعة في ميدان محاربة العنف ضد النساء، خاصة أنه أول حكومة تناوب كانت قامت بحملة وطنية تحسيسية لمناهضة العنف ضد النساء تحت شعار العنف حقرة والصمت عار. والمرحلة الثانية كانت بلورة هذه الاستراتيجية في الحكومة تناوب جوج، وكانوا ساهموا فيها الثانية يعني حكومة عبد الرحمن اليوسفي الثانية. ودابا بغيت نعرف شنو هو، بغينا فريق التحالف الاشتراكي كنسائلوا ما هو مصير هذه الاستراتيجيه وفين وصل التفعيل ديالها. وشكرا. شكرا سيدة النائبة المحترمة. تفضل السيدة الوزيرة كاتبة الدولة بالجواب على السؤال. بسم الله الرحمن الرحيم. السيدة الرئيسة، سيدات النائبات، السادة النواب، سيد الوزير، أود في البداية أن أسجل أهمية هذا السؤال، خاصة في هذه الظرفية التي تتميز بإعلان صاحب الجلالة محمد السادس نصره الله عن مشروع مدونة الأسرة التي ستعمل على حماية المرأة والطفل وتماسك الأسرة، والذي ستساعدنا على محاربة ظاهرة العنف. فإن تصور كتابة الدولة يعتمد على الاستراتيجية الوطنية لمحاربة العنف، والتي كانت ثمرة عمل مشترك بين القطاعات الحكومية والمجتمع المدني. ولتفعيل هذه الاستراتيجية قامت كتابة الدولة بما يلي: أولاً، تنظيم لقاء مع مختلف الجمعيات العاملة في مجال المرأة ومراكز الاستقبال والإرشاد القانوني، وخصص خلال هذا اللقاء ورشاً خاصاً بمحاربة العنف ضد النساء. ثانياً، بادرت كتابة الدولة إلى تخصيص اعتماد مالي لدعم قدرات مراكز الاستماع والإرشاد للنساء ضحايا العنف قدره 600,000 درهم برسم السنة المالية 2003. استفاد منه 12 مركزاً متخصصاً في هذا المجال.
وهو الدعم الذي تعتزم كتابة الدولة العمل على مواصلته من خلال العديد من قنوات الدعم، وكذا من خلال الدعم المؤسساتي الذي تقدمه للجمعيات العاملة في مجال المرأة. وأخص هنا بالذكر تنظيم دورات تكوينية لفائدة أطر هذه المراكز. ثالثاً، وانطلاقاً من دور التنسيق والمتابعة المناط إلى كتابة الدولة، فإنها بصدد إعداد تقرير يرصد مختلف الإنجازات التي تم تحقيقها في إطار تفعيل الاستراتيجية الوطنية لمحاربة العنف ضد النساء، سواء من لدن القطاعات الحكومية أو غير الحكومية. وستقدم نتائج هذا التقرير في ورشة عمل ستنظمها كتابة الدولة نهاية الشهر المقبل بمشاركة جميع الأطراف المعنية. رابعاً، في المجال القانوني فإن كتابة الدولة تقوم حالياً بإعداد دراسة تهم رصد القوانين الوطنية وإبراز وضعية النساء في هذه القوانين. خامساً، نظمت كتابة الدولة بالتعاون مع المعهد الوطني للدراسات القضائية يوماً دراسياً من خلال قراءة في القانون الجنائي ومدونة الأحوال الشخصية. وكذلك من جهة أخرى عقدنا عدة اجتماعات مع إدارة الأمن الوطني، وذلك بهدف وضع برنامج مشترك لتكوين العاملين بهذه الإدارة ذوي العلاقة باستقبال النساء ضحايا العنف. سادساً، كتابة الدولة بصدد وضع برنامج لتحسيس والتوعية بهذه الظاهرة عبر وسائل الإعلام البصرية والمكتوبة. وشكرا. شكرا السيدة الوزيرة. هناك تعقيب من فريق التحالف الاشتراكي بعد ثواني. شكرا سيدة الوزيرة على الجواب ديالك حول الاستراتيجيه المتكامله اللي كتقوم بها الوزاره ديالكم، ولكن كنظن بانه من الضروري الاسراع بهذا العمل وباسراع بتفعيل هذا الحمايه ديال النساء من العنف، لانه كاين قضايا يوميه اللي كتطرح على المواطنين والمواطنات والشكايات اللي كنتوصلوا بها يوميا، وحتى من بين الاسر والقوارب ديال النواب المحترمين كيجيو يتشكاو بحالات هذا صحيح. وكان فقط اليوم كانت شكايه ديال من النواب المحترمين ديال الناس اللي يعني نساء اللي يواجهوا الضرب الى اخره. وبالتالي كنطرح كذلك السؤال ديال جعل الوزاره الداخليه تساهم كذلك في حمايه النساء بطريقه خاصه، لانه كنظن بان المساواه كتصطدم معنا. شكرا سيدة النائبة المحترمة، وبدون عنف.